السلام عليكم شيخنا. هلا شيخ. شلون؟ هلا بالله. حالك صحتك؟ شلون خلاص؟ شلون؟ شلونك زين؟ شلونك عمو؟ مال قلنا هلا ابو طيب. هلا ابو طيب. مال ابو جدي. شنو؟ بارك الله. اليوم اجى الاحكام خطابه ونخطب بيتكم. ناخذ بيت بيتكم. يمنى يجري. لا يشري. وجماعة يقول خطبة خطبة. خطبه. اي تدري. بيتكم ولا بيتنا علاوي. هذا منكم؟ يو. انت بداوم مياس يا شي شو تسوي؟ شو تشتغل؟ شو تشتغل؟ الصف الاول. يلا. لا. تخطب له مو؟ تخطب له مو؟ انا مش عارف. هذا ابنك كبير. عصي عماله. مالك تكتر. مال. يا كيف جدي؟ يا هي. اصلنا الشيخ بندر. شيخ. جينا على بيتكم. فيه. نريد الى ابننا. ويانا جينا 12 مليون حاضر و190 هاي مليون. تكسرني؟ لا ما ترمي. هاي تعال. يعني روسية يعني ما مشتغلة اليوم. عم شنو يحصل حرب روسية؟ طيب عمك انت تقول له هذا منين الفلوس شيء عادي. شنو اللي عندك بيت؟ شو؟ ما عاد قول لا تفشل قدام الشيخ. شنو ما تقول بدر. وين شنو نريد بيتكم الى ابننا علاوي. اجيك صار عنده بالباب. سيارة؟ اي بيت قاطع. ولا اقول لك عندك بيتك البناتي هي واجبة التربية. حتى بعطيك ما عندي. انت ما شنو هاي يحتاجها؟ لا ما نحتاج اخو مثلا ولك الموضوع. الله بخير. العافية شلونك حجي؟ لك وين؟ شنو هيك حلاوه؟ عمي وعمو جدي. واحد.